كيا دارنا بس يوم تبقى شبكة كيا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. أو كاكا. عافية أمي. لا عليكي. بركة. بركة. قدام. كيف حالك؟ ما عرفتينا ولا شنو؟ ما عرفتك يا أمي. أو كاكا كده كيف؟ أو أنجقل. كاكا بس ده قال عافية. قال رصيع. بطلي. طيب كاكا بس ده. بركة. بطلي جاي. أو عافية أمي هو أنا ولا عرفتك. انت قاعدة تقول كده ما عرفتيني منك ولا شغل كده ما لقي هادي. هو ما لقي أنا شنو نجا قبض أمي أشوف سيابة أشوف بقي فصل الضمة كل السمك وبقي طوال. أنا دي يوم ده إلا نار بس وقعد يبض أمي. حاولت أمس بس فري وقف في الكوت البرا ده. ما أنا ما قلت لي كعكة كي تقولي لي. طيب أمي هو درب آزيكي يال كده ولا تخلم لمنه راجلكم مخرج يا لوضة طير كيمي وكل ما بيدورنا نشوف الإنو دابر جو طير كيمي مشل ما فات مشل شغلاية دي ثم شنو وندو سكيت اللي وندو ستيت يوا وندو سكيت دي. أي ولا كل شوفي ده فصل بس إذا تشوف فاطمة مشل إبادة مجاي كل عليك بس ما عرفتها. الآن ديل ده الصمت طوال الآن ما بشي. انت كاكا سالي علي سالي البسايد في الناس ما يدكوري ده ما سميتي بيوا. هاو دكو بودي في الناس ساكت بفتوم من ما يدكور بيشيلون بودي يا باوتشي بفتوم ناس الكام ده كله كان شفتم ده اكل بقسم البراغو بقسم والله راجل ده حميسه مره وايد كي كاكا جفلويا دقاش والشاري كم شفتم. ما انا ما قلت لي اي انجا قلب طمي من زمان ما اقول شيء بخسارة. هاو كاكا انا ولا بدري ولا قلت لي سروال سكيت وندو ستيت. لا وندو ستيت تعرف كم كتلت في الوقت. ما بدري انا ما بدري كاكا ما قلت لي انت كلها كيا يروم فليس ما شاف ابو منفض انا سيم هاو انا كلام كثير كله ما في ترى انا اجي في بلاد كاري. كاكا كده كيف؟ هاو انا ما بقول هاو كاكا منك وشغل كده منيتك من زمان ده ما تقولي لي شيف خسرت الخسرتها دي. وين سبيتي؟ هاو هاكلك كاكا كبل مالا ما في توديني دوقو بس. يلا نمشي. كي كاكا بس ده نمشي يلا وديني لصالي علي صالي ده يلا نمشي. حرامي من قبل ما تقولي لي.